ومرت عمي كانت تفيق، تقول لي هذه البدعية راك شريتها جديده؟ نقولها شريتها جديدة بصح غسلتها، نبغي الحاجة كي نشريها جديدة نغسلها. تقول لي تحسبي مولاتها راهي لابستها ومعاوده، وبصح كيما قالت ملبوسه ومعاوده. بعد شهرين رفدت الحمل وقعدت نتوحم وما قديتش هذيك الريحة تاع الكوزينة، ما قديت لهاش. وعجوزتي كل جمعه تعرض ولادها وبناتها، بناتها يجوا الخميس يتعشوا والجمعة يفطروا، ويزيدوا تاني ولادها مع نساهم حتى الحشيه كي يتقهووا عاد يروحوا. زعما الوحم من جهة، المرض، العيا، الشقا، التعب، حتى قعدت ننقص في وجهي. الراجل ما على باله بوالو، يحدي لي، غسلي لي، ديري لي، رفدي لي، حطي لي، والو ما عارفني لا راني نتوحم ولا اصلا كاينه في ديك الدار ولا ما كانش. كل يوم غايب، كل يوم برا، يكمل الخدمة 4 ما يجيش حتى 8، بين 12 والزوج ما يخدمش، بصح ما يجيش للدار وراه ما نعرف. هذيك العجوزة كثرت عليا غير الاوامر، وكي قعدت نمرض ونقعد في الفراش يجوا بناتها يزقوا عليا، يقولوا لي ما جابتك باش ترفديها ماشي باش ترقدي وتجيب لك تاكلي. زعما ما كانش لي يحسن عونك ولا يقول راهي مريضه. نكون في شومبرتي ونسمع عجوزتي تهدر مع بناتها، تقول لهم اليوم كاع ما ناضتش، خطره تقول لهم اليوم صبحت غير تجر في كرعيها، خطره تقول لهم الدار راهي موسخه، les ors راهم في شحال ما نقلعوش. انا اصلا كي جيت عندها قالت لي les ors 3 شهور ولا 4 باش نغسلهم، لخاطر ما عندهاش الرواس، زعما الدار خاوية ونقيه. ولات تقول لي كل 15 يوم غسليهم وبدليهم، دايرة ال double نبدلهم. تصبح تمنشر فيا normal في التليفون مع بناتها. قعدت نبغي نروح لدارنا بزاف والراجل ما يعارضنيش، غير نقول دارنا يقول لي يالله. عجوزتي تقول لي راكي غير كي رحتي، يقولها معليش خليها تعاود تروح راها مريضه مسكينه. كي نقول لها نروح نشفه يقول لامه راها مريضه ويديني وصلني ويعطيني هذيك 40 100 20,000، يقول لي راكي تتوحمي كاش ما تخصك حاجة شري وكولي. انا كي نروح لدارنا نلقى الخيرات، malgré كيما قلت لكم ما كناش بخير علينا، بصح الحمد لله. ومع كنت نتوحم كل يوم يطيبوا، خطره دير مرت عمي بركوكس، خطره جداتي تنوض هاكاك كبيرة وشيبانيه ودير لي كاش فطيره ولا كاش مبسس ولا حاجة وتمد لي ناكل، تقول لي راكي تتوحمي. اما هذاك ما تخليش عليا، با ثاني مسكين غير داك الدريهمات اللي يجيبهم، وكل يوم من يجي داخل يجيب لي حاجة معاه، ناكل الفاكهة، كل حاجة تكون في قلبي ناكلها ونريح. ما تقول لي راكي تنقصي، هذا الوحم خلاك على النص. تقولها مرت عمي هذه اللي نقصت في الوحم غادي تجيب بنت. هما ما على بالهمش باللي نقصت من التعب والمعاملة نتاع اصحاب الدار اللي كنت عندهم، والاهمال نتاع الراجل، السيطرة تاع العجوز. هذوك بناتها من يجوا زقوا عليا، هذوك ولادها يعيطوا غير بالتليفون، رانا باغي طعام، رانا باغي بركوكس، وتنوضني بالسيف عليا نطيب لهم ويجوا يدوا لنساهم. في الليل كاع نتفركتو في دارنا، تروح مرت عمي مع ولادها، تروح امها تاني لشومبرتها مع خوتي الصغار. والبيت نتاع جداتي كنا كي نروحو ضياف انا وبنت عمي وبنت عمتي نباتو مع جداتي. اما هذيك الليلة كي نروح تبات معايا في البيت نتاع جداتي. جداتي ترقد مسكينه نسمعوها غير تشخر، نبقى نحكي لما ونخرف فيها على الظلمة، خبرها كاع شراه عندي شراه بيا، كيفاش راني مغبونه في ذيك الدار، ما رانيش لاحقة الراحة، ما رانيش لاحقة البدعية الشونقله اللي ندور بها في الدار. وتقول لي عجوزتي غير هذيك نتاعك، انتي راكي عادة عروسه وصوالحك جدد. جداتي خطره ترقد خطره تفطن، تقول لي شا قلتي فتيحه بنتي مالها عجوزك؟ انا نسكت ما نلقاش نرد عليها، الظلمة مطفين الضوء. وما تقولها قالت لك عجوزتي مليحة ومسقمه، تقول لي ما نعرف، انا مع الاول كانت تبان لي كالشيطان، الا كان ولت مليحة هي الحمد لله. وما تقول لي رقدي وسكتي، جداتك راها طالقه الرادار وتتصنت لنا. فوت هذيك السيمانة في دارنا روعه، l'ambiance، الماكلة كاين.